كيفكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم عندنا هذه الكسرية راح نفسخها وراح نرشها W14 وننظفها تنظيف كامل ان شاء الله. ابقوا ويانا. رجعنا لكم وراح نرشها بهذا W14. هذا بمادة ما يخليها الزنجر، وبمادة دهنية، يعني بمادة زيتية، وبنفس الوقت يطيح الزيت اللي بيها الدهن مالتها والوسخ والتراب كله يطيحه. هسه ابقوا ويانا. طبعا اول شي من تريد تفتحها يكو هذا برقي وهذا برقي وهذا برقي، هذين الثلاثة تفتحهن. هاي هسه انفتحت، هاي الزناد يطلع وياها. هسه هاي مثل ما تشوفون. هاي انفتحت. وقلت يا اهلي، قلت يا اهل العين عذبها السهر، والجسم نار والحال في قهر. أوه يا مال يا مال يا مال، هذا الهوى مكتوب. هسه شغلنا الفلاش. مكتوب لي ومالي معه غير الصبر. أوه يا بحر، آه يا بحر، وآه يا بحر. يلا. آه من غدر الأيام والدهر، وجرحي ذبحني ذبحني يا بحر. من علتي والجرح ما له دواء. هذا الهوى هذا الهوى هذا الهوى يا ناس ما يرحم بشر، ما يرحم بشر. هسه من بعد ما رشيناها لازم نشوف انه وصلنا نمسح بيها. هذا W14 ذا ظل لم تراب. طبعا ما تريد تفتحها وتريد ترشها، تجيب من هذا W14. هذا بريحة كلش قوية، يعني لازم تقعد مكان برا. هذا الهوى يا ناس، هذا الهوى يا ناس ما يرحم بالشام. أو يا مال يا مال، أو يا مال يا مال يا مال يا مال. هسه طبعا انا كاسرها. شوف ردة كل قوية. هسه مسحناها ونظفناها. انا ما راح انشف ال W14 لان راح اضمها. اذا تريد مثلا تضمها تتركها وما تستعملها، من ترش بيها W14 تحس اكو بيها من تمسح من ترشها ما يخلي الصبغ يطيح ويحافظ على نظافتها وما يخليها تزنجر. اذا مثلا جو رطوبة طلعت صدت بيها وانت راشها من هذا W14 ما يخليها تزنجر. اي كسرية، سلاح، بندقية، اي شي. هسه اكو ما يصير اكو مثلا هسه انا ما، لان ما عندي الزيوت المستعملة، اكو لهن يصير زيوت مستعملة انواع شركات وايد وشركات خاصة هيك انواع من الكساري، اكو وايد انواع، بس انا ما عندي هذا اللي هو اضبط نوعية حاليا. اي شي، كل شي يشتغل هذا. مجروح وجرحي ذبحني يا بحر. هسه راح نرجع نشدها، ابقوا ويانا. طبعا متنظف لا تنسى هنا اكو يصير هنا تراب، هنا جوا، هنا مكان الزناد، هنا هنا هم مسحة، هنا مكان براغي، هي بيها 3 براغي، هذا الكبير يصير هنا، وهذا يصير واحد هنا وواحد هنا. هسه راح نرجع نشدها. طبعا لا تنسى هذه تصير ورا هنا. وقلت يا اهلي، هاي قعدتها. قلت يا اهل العين عذبها السهر. تجي وتقعد ما تقبل غلط. اول شي شفت هذا. طبعا لا تنسى اذا بي رمل او بي مثلا تراب نظفه، او بي وسخ نظفه لان يسحق سنه ترى. هذا الهوى مكتوب، لا تنسى الضب قوي. هذا الهوى مكتوب، تمام. مكتوب لي ومالي معه غير الصبر. أوه يا بحر، آه يا بحر، وآه يا بحر، وآه من غدر الأيام والدهر، وجرحي ذبحني يا بحر. من علتي والجرح ما له دواء. ما تخلص. هذا الهوى، هذا الهوى، رش لك فرد رشتين منه. ما يرحم بشر، ما يرحم بشر. بالسبطانة خليه ينزلكم كلش، خلي السبطانة هيجي عدل على القاع. منه رش لك فرد رشتين هيجي من هنا، خليه يكون ينزل. شوف هسه نزل منه. أول ما خلص كسرها. المود يطلع، لأن قلت لك يطلع هذا، يطلع البرادة، يطلع البرادة مال الطلاق اللي بيها الرامي، البرادة يطلعه، يطلع الوسخ اللي بيها. ممكن مرات من ترمي بيها الرصاص يبغى الرصاص، البرادة مال الرصاصة تطلع من هنا يحك بالسبطانة يبقى. فهذا ينظفها ويخليها ما تزنجر، ويحافظ على عمرها، يعني يخلي عمرها أكثر وأقوى، ما يخليها تتلف بسرعة. لما تخلص هسه صارت تمام. هاي مرة هنا زنجرت، هسه نظفتها تمام جديدة. وهذه كانت حلقتنا لليوم. لا تنسونا بال like والاشتراك. في امان الله، انتظرونا في فيديوهات جاية.